فيلمنا بيبدأ مع إيفلين، زوجة لسه ناقلة البيت جديد، وأخيرا بتكون قدرت إنها توفر تمنه وبتشتريه هي وجوزها ريد. وريد بيكون شغال في شركة مقاولات وهو المسؤول عن عمال الترميم اللي بتتم في مدرسة ابنه الصغير كين. وإيفلين بتروح علشان تاخد ابنها من المدرسة بتاعته، وبتعدي على ريد علشان تفرحه إنها خلصت كل كراتين العزال الموجودة في البيت، وبكده خلاص يكون عندهم بيت أحلامهم. وإيفلين بتقوله إن البيت بس بقى محتاج حاجات بسيطة زي باب صغير لأوضة الخزين. وبعد ما بتطمن على جوزها بتروح على المدرسة علشان تاخد ابنها، وبيكون قاعد لوحده ومتضايق علشان زمايله بيتنمروا عليه، وكين بيكون متضايق جدا من المدرسة وعاوز ينقل منها. فإيفلين بتقوله إن أبوه بيشتغل المدرسة دي علشان يقدر يوفر مصاريفه، لأن هم ما عندهمش أي طريقة تانية علشان يدفعوا بيها فلوس، ولولا شغل أبوه ما كانوش قدروا يدخلوه فيها. وبعد كده بيرجعوا للبيت، وإيفلين بتكون مستنية واحد اسمه يوريا، وبيكون من الأشخاص اللي بيقروا الطالع وأوراق الطارود. وإيفلين بتجيبه لأنها بتكون مؤمنة بالحاجات دي جدا وعايزة إنه يبارك لها البيت. ولما ريد بيجي من الشغل بيطلب منها إن يوريا يمشي ويبقى يجي في وقت تاني لأنه مش بيرتاح له. وبعد كده بيعرفها إن ابنها اتفصل 3 أيام من المدرسة لأن هو ضرب زميله اللي اتنمر عليه، وبيبقوا مضطرين إنهم يعاقبوه بسبب اللي عمله، وبيمنعوا عنه التلفزيون والأفلام والألعاب علشان يتعلم إن ما ينفعش يضرب زميلي في المدرسة مهما كان السبب، وإنه كان ممكن يروح لأي مدرس أو مدرسة يشتكي زميله اللي بيضايقوه بس. ولولا إن هو عنده جولة بكرة في الغابة ما كانوش خرجوه من أوضته. وكان بيفرح إنه هيروح الغابة تاني يوم وبيكون مستني الرحلة دي جدا، فكان بيصحى بدري علشان يصحي أهله كمان، وبيتحركوا كلهم على رحلة التخييم بتاعتهم. وكان بيفضل يلعب بين الأشجار لحد ما بيلاقي إن في قدامه باب وسط الغابة، وبيكون متسلسل بسلاسل كتير حواليه وقفله ومفتاح الباب فيه. وأول لما إيفلين بتشوفه بتفكر إنها ممكن تاخده وتعدله وتركبه لأوضة الخزين بتاعتهم. وريد بيكون شايف إنه باب متهالك وبايظ، ولكن إيفلين بتأكد له إنها تقدر تصلحه وتنظفه وتخلي شكله حلو. ولما ريد بيقتنع بياخد الباب على عربيته وبيرجعوا على البيت، وإيفلين بتبدأ إنها تتسلى فيه وبتغير المفاصل بتاعته وكمان بتدهنه باللون الأحمر، وبيكون جاهز على التركيب وبيبقى شكله حلو قوي. وإيفلين بتتأكد إنه متركب كويس وبيتقفل عدل. ولما بيدخلوا علشان يناموا بنشوف إن الباب بيتفتح لوحده. وتاني يوم بتكون إيفلين هي اللي هتوصل ابنها للمدرسة، وبتاخد الجاكيت بتاعها من جوه الخزنة وبتقفل باب الخزنة وراها. وبعد ما بتوصل ابنها بتروح على السوبر ماركت علشان تجيب حاجات، وأثناء ما هي راجعة للعربية بتحط إيديها في جيبها علشان تطلع مفاتيح العربية، لكنها بتلاقي إن في دود كتير في جيبها، وبتفكر إن ابنها هو اللي عمل كده، لكنه بيأكد لها إنه مش هيضرها بالطريقة دي. ولما بيجي الليل إيفلين بتقوم علشان تروح المطبخ، لكنها بتتعب لما بتلاقي واحد واقف قدامها، ولكنه بيطلع ابنها كين لأنه بيكون خايف ينام لوحده لأن في حاجة بتطرده وعايزة تستحوذ عليه. فأهله بيحاولوا يطمنوه علشان يعرف ينام، وبيقولوا له إن مفيش حاجة هتقدر تأذيه. وأما بتخرج من أوضته بنشوف إن في إيد سودا طالعة من الخزنة وبتحاول إنها تمسك إيفلين وتسحبها، لكنها ما بتلحقش لأن إيفلين بترجع على أوضتها تاني وبتنام لتاني يوم. ويوريا بيجي علشان يكمل مباركة البيت، لكن بيقول لها إن البيت ما بقاش أمان ليها وإنها لازم تمشي بسرعة منه، وإن بيتها اتغير تماما وبقى مليان بالأرواح الشريرة، وإن الشر ده حد سمح له يدخل البيت لأن الشر ما بيدخلش إلا بدعوة من صحاب البيت نفسه، وقال إنه مش هيقدر يدخل ويستولي على المكان. وبيعرفها إنه هيحاول على قد ما يقدر إنه يبارك لها بيتها، لكن من غير أي ضمانات على سلامة البيت واللي فيه. وبيفضل يبخر في المكان وهو ماشي لحد ما بيوصل للباب الجديد، فبيقول لإيفلين إنها لازم تتخلص من الباب ده بسرعة، وده علشان سلامتها وسلامة عيلتها. ولما جوزها بيجي من الشغل بتقول له اللي حصل، فعلشان يريحها بيحاول يخلع الباب من الحيطة، ولكن المسامير نفسها مش بترضى إنها تتحرك حتى من مكانها وكأنها ملزوقة، فمش بيهتم بخلعه لأن مراته هي اللي كانت عايزة تركبه من الأول. وبيقول لها على نهاية الأسبوع هيبقى يخلعه من مكانه لأنه دلوقتي جاي من الشغل تعبان ومش قادر يكسر الباب دلوقتي. وتاني يوم إيفلين بتروح على مكتبة المدينة، فبتسأل أمينة المكتبة لو في أي كتب بتتكلم عن ظواهر غير طبيعية حصلت في مدينة قبل كده أو روايات عن المدينة نفسها. فبتقول لها إن في رواية الجسر الملعون أو البئر المخيف، وأكتر حاجات المدينة اتشهرت بيها هي اختفاء الأطفال، ودي كانت قضية حقيقية حصلت قبل كده، وبتساعدها في البحث عن قضايا اختفاء الأطفال، وإن القضايا دي بدأت من سنين وكان في اعتقالات كتير لكن من غير أي اتهام لأي شخص، وده لأن مفيش أي دليل مع الشرطة. وإيفلين بترجع علشان تحكي لجوزها ليه وصلت له، وريد بيقول لها إن كل مدينة ليها القصص اللي بتتألف عنها، وغالبا بتكون قصص خيالية غير واقعية، وإنها ما ينفعش تؤمن بالأشباح والعفاريت لأن المفروض إنهم بيطمنوا ابنهم كين إن مفيش حاجة اسمها أشباح. فإيفلين بتهدى وبتنام لتاني يوم، ولما بيصحى جوزها من النوم بيروح ناحية الباب وبيلاقي الدهان اللي عليه كله على الأرض بدون سبب،
وكأن الباب اتقشر لوحده. ولما بيلموا التقشير من على الأرض بنشوف في بنت صغيرة بتراقب تحركات إيفلين في البيت من غير ما إيفلين تاخد بالها، والبنت الصغيرة بتدخل الخزنة وبتختفي جواها. وبتيجي لإيفلين رسالة من جوزها ريد وبيقول لها لازم تيجي لمدرسة كين فورا، وده لأن الموضوع خطير، لأن كين بيكون اتخانق تاني مع زمايله، لكن المرة دي الموضوع كبر جدا لدرجة إن كين بيطرد من المدرسة بسبب أفعاله العنيفة، وأهله بيكونوا مش عارفين هتصرفوا إزاي بعد رفضه من المدرسة، فبيحاولوا يفكروا في أي طريقة توفر له مدرسة تانية بمصاريف قليلة. وتاني يوم ريد بياخد ابنه للشغل معاه، وإيفلين بتكون لسه دماغها مشغولة بموضوع البنات اللي اتخطفت زمان، وبتروح على عنوان آخر بنت اتخطفت علشان تسأل أهلها لو يعرفوا أي أخبار عن الباب اللي هي خدته من الغابة. فبتقابل ست عجوزة وبتقول لها إنها تعرف كل حاجة خاصة بالباب ده، ولو وصلتوا لحد هنا اعملوا لايك واشتركوا في القناة وانزلوا في التعليقات اكتبوا لي رأيكم. والست دي بتقول لها إن بنتها ماجي اختفت في يوم من الأيام بدون أي أثر، وإن محدش قدر يعرف مكانها، ووقتها اتأكدت إن البيت المهجور اللي كان في الغابة هو السبب، لأن كل التحقيقات بتقول إن الأطفال آخر مرة اتشافوا هما في الغابة في طريق البيت ده، فقررت إنها لازم تولع في البيت ده علشان تمنعه إنه ياخد أي طفل تاني. وفعلا بتعمل كده وبتفضل شايفاه قدامها وهو بيتحول لرماد ما عدا الباب واللي ما تأثرش ولا اتدمر، فبتلف عليه سلاسل علشان محدش يقدر يفتحه تاني وبتدفنه تحت الأرض. لكن تاني يوم بتلاقيه ظهر تاني على الأرض وكأنه رافض للدفن، وكل اللي اتأكدت منه إن الباب بياخد الأطفال ومحدش بيقدر يرجعهم تاني. فإيفلين بتلاقي جوزها بعت لها رسالة على الموبايل إنه خلص شغله وساب كين في البيت لحد ما يروح يجيب حاجة ويرجع له. فإيفلين بتجري على البيت بسرعة علشان خايفة ليكون الباب خطف ابنها، وفعلا كين بيكون مختفي تماما من البيت ولعبته مرمية قدام الباب. وساعتها بيتصلوا بالشرطة وبيبلغوا عن اختفائه، والشرطة ما بتلاقيش أي أثر للخطف. وإيفلين بتكلم يوريا علشان يجي يساعدها بأي شكل، ولما بيجي بيقول لها إن ممكن يكون في أمل لإنقاذه وده من خلال التفاوض، والموضوع هيكون صعب ومخيف لكنه يستحق المحاولة. وبيقول لهم إن الباب لازم يرجع لمكانه الأصلي اللي هم لقوه فيه علشان يبدأ المراسم بتاعته لإنقاذ ابنهم. وريد بيروح بالشاكوش بتاعه وبيكسر حوالين البيت علشان ينقلوا للغابة مكان ما لقوه. ويوريا بيكون مجهز الطقوس وبيرش حلقة من الملح حواليهم علشان هيحتموا بيها من الشر اللي هيخرج من ورا الباب، وبيعرفهم ان اللي هيخرج من الحلقة دي مش هيقدر ينقذه بأي شكل. وبيبدأ يعمل الطقوس بتاعته لحد ما بيبدأ ينادي على أي روح سمعاه من العالم الآخر، وبيطلب منهم المساعدة علشان يرجعوا طفل من عالم الأرواح لعالم الأحياء. وبيبقى حاطط إيد تمثالة علشان الأرواح تتواصل من خلالها وترد على أسئلته بآه أو لأ، لحد ما بيسأل الروح اللي بيحاول يطلب مساعدتها إنها ترجع له الطفل اللي اتخطف، فبتتكسر الإيد كدليل على الرفض. وبعدها يوريا بيطلع ماسورة من معاه علشان يسمع بيها لو في روح بتحاول تتكلم معاه وتساعده، وفعلا بيسمع حد بيقوله إن كين في عالم الظلام، وبياخد الماسورة منه وبيرميها بعيد عنه. فيوريا بيلجأ لوسيلة تانية عنده وهي لعبة ويجا، وبيحط لوح عليه الحروف وكلمة أو لأ، وبيحط ايديهم على العربية الصغيرة بتاعت كين وبيتكلموا مع الروح، وبتجاوب من خلال الروح ده وبتقول لهم الروح ان كين محبوس ومش هيقدر يخرج. ولما يوريا بيحاول انه يعرف اسم الشيطان اللي حبس الطفل، اللعبة بتبوظ منه ومش بيعرفوا يتواصلوا مع حد. وساعتها إيفلين بتكون رافضة انها تمشي، فبترسم نفس الحروف اللي على اللوحة على الترابيزة بالروج بتاعها، وبيحددوا اسم الشيطان اللي خطف كين. ويوريا بيقدر يحدد قوته وبيكون عارف انه شر قوي جدا ومش عارف ازاي هيقدر يقف قدامه، ولكنه بيحاول على امل انه يقدر ينقذ ابنهم. وبيقول لهم انه هيحاول يتكلم مع كين علشان يثبت لهم انه لسه حي والارواح ما موتتهوش. ويوريا بيفضل مركز في الطقوس بتاعته لحد ما بيمسك القلم وبيكتب على الورقه اللي قدامه كلمه المساعده، وكين بيكون بيستنجد بيهم علشان ينقذوه من العالم اللي هو فيه. وبعد ما يوريا بيفوق من التواصل مع كين، بيحاول يتواصل مع الروح الشريره علشان يعرف مطالبها ايه مقابل اطلاق سراح كين بدون اذى، وفعلا بيقدر يتواصل معاها، وبيعرف ان الروح عايزه تستحوذ على كين لانه طفل ضعيف مش هيقدر يقوم بسبب ضعفه، وده بسبب انهم بيخطفوا الاطفال بس وبيتغذوا على ارواحهم. ولما يوريا بيسالوا عن اللي يقدروا يقدموه مقابل تحرير كين من عندهم، الروح الشريره بتقول له انهم مبدئيا عايزين مفتاح الباب نفسه اللي كان فيه يتحط على العتبه، وبيكون المفتاح مع إيفلين المحتفظه بيه من ساعه ما لقت الباب في الغابه، وبتحطه على عتبه الباب، وبعدها بيتسحب وبيحسوا ان في حد بيفتح الباب من الناحيه التانيه، فبسرعه بيجروا على دايره الملح علشان يتحموا فيها. وفجاه نور العربيه بيطفي وبيحسوا بحركه حواليهم،
فيوريا بسرعة بيولع المصباح، فبيظهر قدامهم كل الأطفال اللي الباب خطفهم من أهليهم طول السنين اللي فاتت، واما بيختفوا قدامهم الباب اللي قدامهم بيتفتح، وبتظهر الروح الشريرة اللي خطفت كين وبتطلب منهم يدخلوا جوه الباب، والروح بتقول لهم ان كين هو المفضل ليه ومش عاوز يسيبه، وايه اللي بيعرضوه بقى علشان يسيبه، فبيقولوا له انهم ممكن ياخدهم هما الاتنين مقابل انه يسيب ابنهم، فالروح بتقول لهم انها بتتلذذ بروح الاطفال وهم مش اطفال، فمش بيحب ياخدهم ولا يفيدوه لانه بيتغذى على الضعف الموجود جوه الطفل نفسه، ولكنه عنده استعداد انه يساعدهم بشرط واحد، وبيتفق معاهم على الاتفاق اللي هيتم بينهم، وبيمضوا على اتفاق مع الروح لو خلفوه هتبقى حياتهم وحياة ابنهم هي التمن، وبتقبل الروح انها تسلم لهم كين في الاخر، وبيطلعوا وهم بيعيطوا بسبب اللي هيعملوه، واول ما الصبح بيطلع ايفلين بتاخد ابنها وبتهرب بعيد عن المدينة والباب، لكن بيفضل ريد علشان ينفذ الاتفاق، وبيروح لجراج البيت لوحده وبيجهز الباب من جديد وبيدهنه باللون الأحمر وبيخلي شكله حلو جدا، وبيركبه في المدرسة اللي ريد شغال فيها، وبكده ريد بيكون ادى للروح مصدر طاقة مستمر، وبيضحي بأطفال المدينة الموجودين في المدرسة مقابل حياة ابنه الوحيد. وبيخلص الفيلم، ولو عجبك الفيلم اعمل لي لايك واشترك في القناة واكتب لي رأيك في الكومنتات.